Sofex d'Alger, répartis en six secteurs. Process et conditionnement, produits alimentaires et boissons, ingrédients, hygiène, analyse industrielle, boulangerie, pâtisserie et restauration. Demandez votre badge gratuit sur notre site internet www.jazagro.com et participez à ce rendez-vous annuel incontournable de la filière agroalimentaire. السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. جولة جديدة في عنابه. اليوم بدينا نصوروا من جهة Saint-Cloud les fast-food هذوك تاع الجونكار والجماعة. نعديو لجهة الكورنيش نبداو، وكالعادة كل مرة وين يدينا المكتوب مع العمل مع la radio ماشية، وان شاء الله تعجبكم الجولة. نجاوب الاخبار درك، نسمعوا الاخبار ومن بعد. Des Affaires étrangères de cette entité dans ce pays voisin. Et justement, un mouvement de protestation a eu lieu au Maroc à l'issue de la visite du ministre sioniste de la Défense dans ce pays. Les manifestations ont été réprimées par les forces de sécurité. Des manifestations qui rejettent toute visite d'un responsable sioniste au Maroc et qui ont notamment eu lieu devant le siège du Parlement à Rabat, alors que d'autres actions sont prévues lundi dans le Royaume à l'occasion de la Journée internationale de solidarité avec le peuple palestinien. Au Maroc, l'organisation Human Rights Watch a appelé un procès juste et impartial dans l'affaire du journaliste marocain Omar Radi, condamné à 6 ans de prison et dont le procès en appel est prévu aujourd'hui au tribunal de Casablanca. Omar Radi a été condamné pour espionnage et viol au terme d'un procès inéquitable, a dénoncé Human Rights Watch dans un communiqué. Si les autorités veulent montrer que les tribunaux marocains jugent Omar Radi comme n'importe quel citoyen et ainsi faire taire les accusations d'instrumentalisation de la justice pour emprisonner des opposants sur des motifs douteux, alors qu'elles doivent lui accorder un procès juste et impartial, ce dont il a été privé jusqu'à présent, a ajouté l'organisation humanitaire. Le projet de loi de finances 2022 voté ce jeudi à l'unanimité au Conseil de la Nation. Pour rappel, l'APN a adopté le 17 novembre courant le texte après l'introduction d'amendements et de nouveaux articles. À Oran, les services de sécurité ont appréhendé le chargé de communication du MAC, classé organisation terroriste par notre pays. Il s'agit de Mela Yugurta. Il s'apprêtait à quitter le territoire national au moment de son interpellation dans la commune de Ain Tork, selon l'agence Presse Service, l'APS. Santé, ce début de la quatrième vague du coronavirus qui commence à se faire sentir, les contaminations continuent leur ascension. Le bilan d'hier fait état de 180 nouveaux cas confirmés, 113 guérisons et 5 décès. La Covid-19 poursuit donc sa progression également dans le monde, avec pas moins de 5 millions de morts pour plus de 250 millions de contaminations, avec plus de 2,5 millions de cas et près de 30 000 morts enregistrés depuis une semaine. L'Europe est de loin la région du monde la plus touchée par la pandémie et la tendance reste à la hausse, notamment dans les pays où le taux de vaccination est le moins élevé. Et puis du football, avec cette cinquième journée de Ligue 1, 7 matchs au programme, à l'affiche notamment Sétif, donc l'Entente qui affrontera le CRB. Puis nous terminons avec un mot de météo Algérie qui prévoit des chutes de neige sur les sommets des reliefs de l'intérieur et des hauts plateaux ouest et centre en cours donc de la nuit, notamment celle du centre-est. Il est 14h03, c'est la fin de ce flash d'information. Merci de nous prêter attention. J'aurai le grand plaisir de vous retrouver à 15h. L'équipe عادينا على Alger هنا وين الفيدرو نعاودو نرجعو ليه. اطلعي. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. فين التاكسي منا؟ ها؟ ناقصين شوية. في حياة البلاد في تاريخ البلاد، تاريخ العالم. في إعادة الشراء. داخل تكون داخل برك، داخل برك. لا قلت لي ما نعرفش sixième arrondissement، قلت لي ما نعرفش sixième، قادر لكم ما تعرفوش sixième parce que جاي مدرك. خليني من sixième، la poste تاع كوبا. اه la poste normalement تاع عنابة خالقه هنا. يجي واحد من سوق راس يعرف والله. صاحب parce que باينة مع الطريق. يحبوا يتعرفوا ما عرفتش الاسم. الاسم برك. يا ربي يسهل. Juste pour غير الفحص ال échographie. كل 3 اشهر؟ في كل 3 اشهر عندنا échographie. هذا هنا pour confirmer، حنا رانا نتبعوا في النمو تاع juste. L'équipe، جابنا المكتوب، احنا هنا في كوبا. وفي بعض الاحيان نكملوا يكون هناك الجولة تاعنا. او يكون هناك شيء غير طبيعي، طبعا حيث الحمل عادي. انا نتكلم على الحمل لما يكون هناك خلل، يكون هناك الحمل العادي، المرأة ما الحمل عادي. حنا وقتاش نشوفوك عندما نجوزو تخرج عادي الطبيب المختص. طيب، كاين جانب اجتماعي وبسيكولوجي اللي تقوم به القابلة الجزائري، وفي كل اسره يعني الام عندها lien particulier مع القابلة نتاعها، فكيفاش يكون l'accompagnement psychologique، خاصة لما يكون لاول مره، حمل لاول مره، كيفاش تقدروا الحمل اول مره؟ كاين des grossesses non désirées، كاين المراة اللي حامل ولا مشاكل كبار. Donc حنا باش نقول لك يعني نصف les consultations تاعنا، la moitié la consultation، c'est le côté psychologique. كاين بزاف ناس يقول لك انا راني حامل، ما حبيتش هذا الحمل. لازم تخرج من عندنا تكون قابله. يقدر يضرها ويضر يضرها ويضر الجنين تاعها. نصف الفحص اللي نقدموه حنايا للحاملات c'est psychologique. بزاف تهضر بزاف مع السيدة اللي تجيها، تحاورها، تحاول تستفهم بعض الامور. Déjà بلا مشاكل. ولا situer كيما قال. Déjà بلا مشاكل، يعني بلا مشاكل الحمل déjà يدير يعني حساسيه. يدير حساسيه، تولي المرأة sensible، تولي المرأة تبكي pour الهرمونات. Donc déjà هاد ال côté لازم عند القابلة، قلت لك نصف la consultation c'est la psychologie. نديو جهة شابي. وقابلته وفهمته. هل مثلا يجوكم كذلك نساء اللي ماشي قادرين justement يكونوا هما الاولين اللي جي عندنا، حنا الاولين جي عندكم. جي عندنا. عام زواج مازال ما، حنا نديرو les premiers examens باش ما نخلوهاش تطول بزاف. نديرو les premiers examens qui sont très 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 importants. من هذاك l'examen نشوفو directement نبعثوها لطبيب مختص هو يدخل في la gynécologie، هو اللي يستكلف بها. نعم، هذا انا تكلمنا عموما، عموميات على الام، لانه في حديثنا الطفل هو اللي راح يكون يعني في le centre، j'allais dire، de nos préoccupations. يعني تكلمنا على الطفل الصغير الجميل هذا اللي تبعتوه، كان كما قال بينو شوف كاش يبتدي la vie. وهنا يبدا مسالة طبعا الكشوف الام على هاد الاسم هدايا، كذلك اللقاحات وامور كثيرة تحدينا عليها سيده كيتو. بالفعل الصغير والجميل وال bébé ويزيد وفي عينيه في المستشفى. طبعا عندنا la première prise en charge كي تبدا في المستشفى، يعني اللقاحات الاولى. نديرو طلع على كاروب يا منصف. عندنا خروج الام من المستشفى. انا منصف. بعد خروج الام من المستشفى، donc عندها une période après l'hôpital، عندها le premier vaccin. السلام عليكم. سلام، واش؟ يا منصف. بسم الله، واش راك شويه؟ صحة. هانية. والله ربي يعيشك. واش الدنيا؟ وكاش عمل كاش؟ الخدمة جاينا، transport. L'équipe، احنا هنا في طوش، ما رحناش بعيد، كملنا قلعة بركة. هنا كاين تفيض. من المناطق يعني تاع الريف وكامل، وين الطفل ما داير aucun vaccin، ما عنده حتى تلقيح. Donc on reprend. عيط من بعد ما هادشي مليح. même عنده 4 سنين. D'accord, donc c'est toujours possible de نديرو دورة في ال parking تاع طوش. هذه حاجة مهمة جدا. كاين مخاوف كذلك من بعض الأمهات، هي لما الطفل مثلا يكون مريض، عنده شوية حمى، يقولوا بلي يعني مستحسن انه ما يديرش اللقاح، ما يديرش اللقاح هذاك الوقت. خاصة الطبيب. شني normalement quartier touristique هذايا، الدنيا رايحة هنا على العام، عام و 12 شهر normalement الدنيا هانيه، les familles دورو، دا البحر كاين، الجبل كاين، كلش كاين. هاك تشوفوا كيفاه عنده يحيى غير شهرين في العام تاع الصيف ويصرى فيها ما يصرى، ومن بعد عام و 12 شهر، 9 شهور ولا 10 شهور الاخرين كلهم الدنيا راقده ميته خلاص. بلاصة كيما هادي البحر تاعها من احسن البحوره في العالم. راك تشوف للاسف normalement هنا les hôtels كدا les gens يخدمو، كاين والو بصح. D'accord، معليش بقى في الاستماع ان شاء الله ونجاوبك سيدة كيتو. شكرا لك وغير خير ان شاء الله. تفضلي سيدة كيتو. فقط تعريف اولا l'endométriose هي لازم الواحد يعرف باللي ce qu'on appelle الرحم متكون من trois couches، ثلاث اطباق. L'endométriose هذه مرض يقيس l'endomètre. L'endomètre, c'est une maladie c'est une inflammation de l'endomètre. صح، يعني هذه ماشي المسألة تاعي، بس الطبيب المختص. أنا je donne فكرة عامة، حتى مسألة الطبيب gynécologue هذه تدخل في gynécologie. Bon la radio هذه نجربو نبدلو نشوفو واش كاين. هذه راديو البهجة، معليش نقول هاك بودرة. الثاني والكرسي القدامي واللي بجنبه اللي تاع تونس. بالدم. لقاو زاد الكرهبة اللي فيها كالمعتدي ودخلت في شجرة راديو FM تاع تونس. عليها وفيها اثار نتاع دم على ال volant، وتمكنوا من خلال اللوحة المنجمية ما التعرف على مول الكرهبة. والسيد طلع تركي من تركي، يعني ولد الجالية اللي ينتمي لجوران، اسمه كمال كولاي. والإعلام الأمنية باستدعائه عملوا عليه بحث سريع لأنه ينجم ما يكونش هو اللي يسوق في الكرهبة ليلتها، أي حد آخر ينجم يكون استعملها وإلا تسلفها من عنده أو سرقها. وكي حلوا على كمال ومن عند كتاب، المحققين استبعدوا أن يكون قاتل أو منحرف أو متاع اعتداءات من النوع هذا. سكان الشيرة متاع عيونا واللي هم من الجالية التركية كلهم يعرفوه، وقالوا أنه سلوكه عادي وما عندوش مشاكل بالكل. قولوا في هذا عمره ما تورط في حاجة لا من نوع سرقات أو مخدرات أو عنف، ما عدا مرة اتشد على خاطر خدم في ال noir، أما ما عملوا شيء. ما عدا هذا كان محبوب في الأوساط التركية وحتى عند الفرنسيس. ووقت اللي الحرس اعتقدوا أنه الشبهة بعيد عليه وحبوا يستدعوه باش يستنطقوه، اتفاجئوا أنه السيد اختفى تماما. ويقول القائل إذا كان هو خطير علاش باش يهرب؟ فيها الطور هذا المحققين قرروا باش يعدوا، لقاو ورقة مكتوب عليها زوز نوامر بتاع تليفون، واحد fixe والاخر موبيل. الزوز نوامر طلعوا بتاع ايتين مارتوران بيكار. ولهنا بالنسبة للمحققين الأمور بدات تتشابك بالحق، على خاطر فما إمكانية كبيرة أنه أيتين نجم تكون عندها علاقة باللي صار، وعلى علم زادة باللي صار لراجلها. لازم نواصلوا في قناة اليوم من نجاة الجمال على IFM أحلى راديو. شويه مضبه الحكايه، ما تسمعش bien واش قال لك. نقيموها حسب ال fonction اللي فيها، mécaniquement، طولها، intérieur et tout، وتتحط l'évaluation هذه في ال site باش الشاري كي يدخل يلقى كل شيء clair، حتى تصاور نصورهم له احنا، نعملوا له vidéo d'intérieur و extérieur professionnel. وشنو يعطيه هذا؟ يولي اي انسان يدخل يشرشي الكرهبه تطلع له عبارة sponsorisée من الاول، اما juste ماهيش sponsorisée معناها دافع عليها فلوس، بالعكس معناها فيها الضمان الميكانيكي، معناها فما un expert شافها، فيها معناها les notes. مثلا كان فما خبشه في الطولة ولا حكاية ولا فما اي حاجة ماهيش 100% complète، نحطوا احنا une note، l'erreur هذيك معناها كيفاش تتصلح، est-ce que coûteuse ولا فما معناها dommage long terme ولا. وكيف كيف l'acheteur، مثلا انسان ما يفهمش الكراهب ولا حكايه، ينجم يطلب examen للكرهبه اللي يحب يشريها، يمشي له كيف كيف un tierce partie تبعنا احنا، يهزوا لل centre diagnostic ويوري un partenaire تبعنا ويوريه الكرهبه comme elle est. من الاول كانت الفكرة ان خاطر شفنا donc حبينا ندخل من الاول ان احنا نسعروا الكراهب. الكرهبه كي تعمل لها l'examen واحد الكل تسوى 10 ملايين، تتحط في ال site تسوى 10 ملايين. نروحوا اسطنبول اللي شوية في الطلعه. تسوى 10 ملايين، تتحط برا ب 10 ملايين، اما donc تنحات وولينا juste نوريو الكرهبه comme elle est. اي انسان ما يفهمش في الكراهب، ما عنده حتى فكرة عن الكراهب، ينجم يدخل وياخذ الكرهبه وعارف ان فما un expert شافها، فما fiche technique détaillée. détaillée غير اللي certifiée. اللي ماهوش certifié، ما يجيش انسان يهبط كرهبته ويحطها هكاك. نشوفوا في les annonces في تونس يحط لك تصاور الكرهبه، وساعات تصور الكرهبه معناها تصاور مش متصورين بالكدا، ما يحط لك حتى information. احنا نطلبوا معناها باش تهبط l'annonce انه يكون فما un certain nombre d'informations موجودين، وفما des angles نتاع تصاور في الكرهبه يكونوا موجودين باش تتعدى validée، ما تهبطش. هذا بالنسبة لل plateforme cargate.tn، يعني للبيع والشراء نتاع الكراهب المستعمله. ال service هذايا مجاني؟ مجاني. مجاني للبائع وللشاري. انك باش تهبط كرهبه والا انك باش تشوف الكراهب، c'est totalement gratuit. اما انك باش تطلب certification، باش certifier كرهبتك بالفلوس، وانك باش تاخذ، باش تطلب examen على كرهبه تحب تشريها، هو بالفلوس. ال plateforme الثاني ولا ال produit الثاني قلت لي Allo Expert، شنو تمثل Allo Expert؟ Allo Expert هي مازال en cours de création. شنو هي Allo Expert؟ ال service تاع service mécanique، service technique، tout ce qui تبع الكرهبه يكون معناها. انا مثلا نحس، سمعت حس في كرهبتي ولا سبب ولا حكايه، ما كنتش هز mécanicien و mécanicien ارجع خدوه ولا شنو، ولا نقعد نمشي بها ما عرفتش شنو، ندخل site cargate.com، نمشي لل service Allo Expert ويكونتاكتيونا، يجاوبوا des experts من عندنا نحن، نفهموا الحس شنو، ونبعثوه. كان مثلا هو متحير وبعيد علينا، نبعثوه ل un de nos partenaires، وال partenaire ياخذ fiche كاملة فيها شنو هي description تاع العطل مع كل شيء bien détaillé، باش نقصوا الوقت وباش كان ال temps d'apprentissage الكل نمشيو لل problème واضح. مثلا فما باش يبدل قطعه ولا باش يبدل حكايه، نقولوا له راهو مثلا الكراج هذايا تنجم تدخل فيه كرهبتك توا وراهي مثلا سوم 200,000، par contre ال garage هذايا ابعد عليك شويه، ما تدخلها غدوه ما راهي ارخص. نعطيوه les choix الكل، les solutions الكل، وهو يختار. هذا وقتاش باش يتلانسا ال service هذا؟ ان شاء الله début 2022. هذا بالنسبة لي Allo Expert. نرجع معك شوية ال cargate.tn، قداش عندكم من مشترك في ال service؟ توا عندنا اكثر من 500 مشترك. احنا بدينا من الاول عملنا lancement. مع ال pic نتاع lancement فازت التسعير، احنا نسعروا مشيت في صالحنا، حتى اللي دخلوا عجبهم ال UI وعجبهم ال UX الكل وعجبهم ال site وال concept. ما فماش شرايه ما فماش بياعه في ال site، donc ما فماش شرايه، donc وقفت الخدمه. توا nous sommes en train de faire un rebranding باش نعاودوا une campagne de commercialisation، و le site هو fonctionnel هو توا. وقاعدين نبيتشيو بشوية بشوية في les annonceurs باش نشريو خطوة العام الكل، وان شاء الله نديباركيو ونعملوا notre pic خير من اللي قبل. ان شاء الله بالتوفيق لكم. سيف الجليلي المسؤول عن التسويق في ستريت كار هاب، عندكم des projets اخرين ناويين تلانسيوهم في المدة القادمة بخلاف الو اكسبير؟ والله كل moment حتى نبرفكسيوني ساعة كارجيت، وخاطر مش باهي الكثرة وقت البركه، donc نخدموا على نركزوا على كارجيت ونركزوا على الو اكسبير ونوصلوها. on vise توا باش نخدموا اكثر عن نص الفوقاني تاع تونس، معناها الشمال الغربي. ISO 9001 et ISO 27001. الو ها سلوى، واش فيوز؟ راك في السبيطار؟ شو يديروا لك؟ كانوا يديروا مليح. خلي بدات عندهم. L'équipe، جبنا مكتوب هنا في la rue بوسكارا، طلع في centre-ville. زرزور الجهة من يصل الزيتون في بلادنا وحنا ما نهتموش به، مش احنا نروحوا كنا نشريو الشجرة ولا نقصها من الزرزور يجي يهاجر من بلاد لبلاد. تروح لمنطقه المروانيه بالراحات اللي عندنا مناطق متزرس، تشوف الشجرة كامل زيتون هي صباح، وعلاه ما نستفادوش؟ كي نستفادوا منها اللي هي ثروة تاع البلاد. هي احنا ما عندنا وين راح نروحوا من الفلاح، وماذا به نروحوا الثروة الفلاحيه. مش هو عندنا الزيتون، عندنا الاوامر، عندنا المنتوجات. احنا نروحوا الشجرة المباركة هذه، شجرة التين والزيتون مذكورة في القران، التين والزيتون وهذا البلد الامن. يعني الحمد لله بلادنا راهي امنه وان شاء الله ويبعد علينا كل المصائب هذه والامراض، ونحمد ربي. ثواني فقط، حبيت نسالك، انتم كمجلس مهني وكجمعيه ايضا ما تخموش انكم تعملوا دورات تكوينيه للشباب في هذا المجال تاع غرس الزيتون والتقليم والى غير ذلك؟ ان شاء الله عندنا في البرنامج. ان شاء الله. ان شاء الله عندنا في البرنامج. شكرا، بارك الله فيك. سيدة جناح، حبيت نعرف فقط، انتم كمهتمين بهذه الشجرة المباركة شجرة الزيتون، هل هناك ربما تقنيات جديدة للغرس، للاهتمام بهذه الشجرة، بالمنتوج الى غير ذلك؟ بحكم انا في ميدان مع دائما مع شجرة الزبوش، لان شجرة الزبوش هي اللي خلقت لي اهتمام حتى ابواب، يعني افاق جديده. افاق جديده. شجرة الزبوش كي جيت لقيتها هي كاملة عندها مده الانتاج، كي تبدا تعطيها وين تعطيك شتي المدة هي 9 اشهر، كيما المراة كي تحمل الجنين تاعها 9 اشهر. نحسبوا لها بركه، يعني هذه هكا لا شفنا لا سمعتها ولا قريناها في الكتب، احنا كملاحظه ميدانية في الميدان. في الميدان ويشاطرني الاخ ناصر. اجتهادات من عندكم انتم يعني. نعم. عندها 9 شهور. كي نبداو زبر شجرة الزبوش نبداوها في اكتوبر، كي نحسبوا من اكتوبر نخليو لها الوصل هذاك باش اننا نروحوا كي نغصوا باش نلقموا ونعطيوها عملية التطعيم 9 اشهر في بداية مارس ولا في ابريل، تحسب لها تلقاها 9 شهور قد قد الوقت تاعها قد نلقموا هذيك شجرة الزيتون. الحمد لله انا جرب ناصر انا في نفس الوقت تقريبا. ناصر احنا بدينا محسوب مع بعضنا في النشاطات هذه، وكانت انا معه حايد نوري، الاخ نوري، اللي قاموا بعملية التلقيم ولقموا، نجحت العملية وراهم من احسن الزيوت، وجربنا شملال من احسن الزيوت في العالم. الحمد لله يا رب العالمين. انا نطلب من اي شيء ما يفرطش في هذه الشجره. احنا ما نقدروش نغرسوا نخله هكا عنابه وتجيب لنا الدقله. احنا نغرسوا زيتون راهو يعطينا من كل شيء. شجرة الزيتون راهي تدخلنا في عده انتاجات، مش لا حاجة ولا زوج، راهي تعطينا الفحم. بصح باش يدير الشاب الفحم راهي يلقى عراقيل صح مدير الغابات. انا نوجه نداء الى مدير محافظة الغابات. اللي يعاون الشباب باه ما نتسبوش في الحرائق المرة الجاية، يعطيوهم رخصه، يناديو ويبعثوا للشباب شكون هو اللي يحب يدير الفحم يديروا في الوقت هذا. وعلاه حتى نخليوهم يقرب العيد الشباب يروحوا يديروا في السرقة. نعم سي ناصر، يعني درنا يعني على مستوى ولاية عنابه معارض خاصة بالعسل، معارض خاصة بمنتوجات اخرى، يعني حبذا لو حتى يعني زيت الزيتون يديروا معارض خاصة كافكار ربما تطوير هذه الشعبة اكثر واكثر. ان شاء الله ان شاء الله. سيدي جمال. انا قلت نحكي فيها انا وناصر، اخ ناصر، نعملوا معرض كبير وان شاء الله يحضرنا فيه حتى السيد الوالي. ان شاء الله احنا ماذا بينا كل المسؤولين يحضروا عندنا ويشوفوا المجهودات اللي احنا قمنا بها، احسن نوعية وش عندنا احنا في عده اشياء. شجرة مباركة لازمنا نهتموا بها، sinon لو كان راحت شجرة الزيتون راحت من وراها النحلة والبقرة والمعزه ويروح كل شيء وما نلقاوش كيفاش. عدا نشاطات هذه تاع الزيتون، نشاطات اخرى راكم يعني تفكروا انكم تكون موازية لهذا النشاط تاعكم الغيبي سيده جمعه؟ والله نكون تربيه الماعز مع ولدي، تربيه الدواجن، خاطر لازم نحافظوا على الثروة هذه تاعنا وينها قاعدة في الانقراض، الماعز الدجاج تاعنا، وعلى حتى نستناو نشريو الدجاجة من نخافوا حتى باش ناكلوها. البيض تاعنا مستحيل باش يكون البيض كيما البيض تاع الدجاجة ولا تاع الوز ولا. عندنا عدة ثروات لازم نحافظوا عليها في الغابة ونسميوها الفلاحة الجبلية. نعم ما شاء الله، بارك الله فيك سيدة سياري، معك أنت مجهوداتكم أنتم لمرافقة المنتجين تاع شعبة الزيتون وأيضا شعب أخرى فلاحية على مستوى ولاية عنابة. المرافقة أول حاجة مرافقة تقنية، إعطائهم كل المعلومات كيف يتم استرجاع نوعية الأشجار المتضررة يعني بصفة عامة، ولضمان نجاح عملية استرجاع الأشجار تم تصدير التدابير التقنية التالية. أول حاجة تكون تقنية أرض، تنقية الأرض البستان من كل الحطب يعني المحروق هذه. ثاني حاجة القيام بعملية الحرث الخفيف حول كل شجرة، وذلك سواء تعرضت للحريق ولا ما تعرضتش. ثالث حاجة القيام ببناء جدران صغيرة أو عتبة يعني كما نقولوا احنا، وحوض باه تكون السقي عملية السقي، تتم عملية السقي الفوري. أول حاجة فور بداية السنة الزراعية يعني الموسم الفلاحي يجب مباشرة بأعمال التربة وحفر أحواض السقي لكل أنواع الأشجار. القيام بعملية التسميد العميق المناسب في بداية السنة الزراعية والتسميد الأزوتي في فصل الربيع لضمان النمو السريع والنمو البراعم، مع الحرص على عملية الرعي بكمية كافية من المياه. يعني هذا هي التدابير التي تعمل على ضمان نجاح استعادة الأشجار بصفة عامة يعني المتضررة أو الغير متضررة. نعم شكرا، بارك الله فيك سيدتي الفاضلة. سي ناصر قويدري رئيس المجلس المهني لشعبة الزيتون، من الآفاق هذه الشعبة على مستوى ولاية عنابة. احنا نتمنى للشعبة هذه النجاح، وحنا كنا قبل حكينا على نوعية زيت الزيتون، احنا عندنا 36 نوع جزائري الأصل وساو 10 نتاع الخارج. يعني احنا نتمناو الشعب هذه، احنا نتمناو في ولاية عنابه تكون عندنا مشتلة خاصة بنوع شجرة الزيتون العنابيه، نشوفوها يصلح السيدواز ولا الشلال ولا العباني، شوف النوعية اللي تصلح في الجزائر راح نجسدوها على ولاية عنابه. النوعية اللي تنتج فيها عنابه المليحه هي اللي ذاك ولا بلاكات الزيتون العنابي. بارك الله فيك السيدة جمعه. والله نتمنى بركة أن كل مديرية الفلاحة ولا مديرية السلام عليكم يا ولدي يحافظون على زرف من يدي يا ولدي. لا القراص هذا متعبونا كل وقت تشري هذيك كل وقت تشري هذيك. يصرف من الزيتون في كل بلاصة، بصح الاهتمام نظن شطر واحد اخر في مصر الاهتمام في شجرة الزربوش اللي راهي معمره الغابة تاعنا، وخاصة منطقة الدقة الزرقاء ومنطقة واد العين المروانيه وين كاينه اشجار الزربوش اللي راهي تنتظر انه يحييها، لان لو كان يحييها وتجي راهي تعطينا ثمار تعطينا خيرات كثيرة، وان شاء الله يكون الخير لبلادنا كله. نعم سيده جماعة، كان ربما بعض الفواكه إن صح التعبير تسمية الفواكه اللي كانت ربما تشتهر بها عنابه في وقت سابق، دوكا نشوفوها بدات تتراجع يعني الكميات تاعها مثل الخروب واللنج العناب. روحوا تلعبوا معها على خير. ربما فكرة انتم. الفلاحين كان مهتما بهذا الشأن، لكم تعبر تحيين هذه الشعب من جديد وإعطائها مثلا مساحات أخرى. احنا رانا ماذا بينا ورانا يعني دائما نحبوا ان ننشروا الحوايج هذيا، بصح الغابة تاع مديرية الغابة تقول لك انا ما تعمليش طريق الغابة، ما تخلقليش بير، ما تعمليش ديك الحاجة، ما تعمليش كوري باش تربي فيه، انت راك كاري بركة عندنا. عندك إضافة؟ على مستوى 12 بلدية نديروا مع اتحاد المهندسين الفلاحيين، كل بلدية نعطوا حصة من شجر الخروب يحطوه مع أشجار الزيتون، وكذلك مع أشجار التين. عندنا شجرة التين والخروب في وقت لاموش هذيك اللي تجيب الزيتون، شجرة التين تجلب ليها لاموش هذيك، وشجرة الزيتون ما تقيسهاش لاموش. بلا ما نديرو نروحو للدواء ونروحو ريحة الأمور طبيعية. معناها ربي خلق شجرة التين والزيتون، يعني نحطو شجرة التين والزيتون شجرة جنب لجنب، هي الشجرة تاع التين تجلب اللاموش هذيك وتروح للشجرة كيما تضرب السن تاع الشجرة تاع التين تموت. شجرة الزيتون تولي سالمة. ان شاء الله تتطور هذه الشعب الكل ان شاء الله على مستوى ان شاء الله، وعندنا تطور في شجر الخروب في كل بلديه ان شاء الله. ان شاء الله. بارك الله فيك سيدي الكريم، شكرا سيدي ناصر الكوميتري رئيس المجلس المهني لشعبة الزيتون بولاية عنابة. الشكر موصول ايضا للسيدة سيدي احلام ممثلة مديرية المصالح الفلاحية، والسيدة جماح مكية فلاحة بمنطقة البركة الزرقاء ببلديه البوني على كل هذه التوضيحات. شرفتونا بحضوركم اليوم في اثراء موضوع احياء اليوم العالمي لشجرة الزيتون، وايضا الذكرى 47 لتاسيس الاتحاد العام للفلاحين الجزائريين. كل عام وفلاحين الجزائر بألف خير. بارك الله فيكم على كل هذه التوضيحات. شكرا لكم انتم مستمعينا الكرام على كرم المتابعة والاصغاء لبرنامج مؤشرات فلاحية من اذاعة عنابه الجهوية. الموعد يتجدد في يوم الخميس المقبل على نفس الامواج وايضا في نفس التوقيت. شكرا والسلام عليكم. L'équipe جبنا المكتوب، حنا هنا في واد فرشة الفوق ورا السبيطار تاع بومبلون، دوك ال moment نعديو عليه درك نعاودو عليه. الدخلة تاع الفرشة. الهبطه هي تاع circulation كبيرة الوقت هذا. الأفاضل، نحييكم مباشرة من إذاعة عنابة الجهوي في عدد جديد مباشر من برنامج السلامة المرورية. عدد اليوم رافقكم فيه طه بن سيد الميكروفونين، زميلتي حسين الشتيبي في الإخراج، وشكري صحراوي في الهندسة الصوتية، وزميلتنا إيمان وراء العارضة الفنية. تحية لكم مستمعينا الأفاضل، تحية لجميع الزملاء، وأيضا تحية اللي راهم يتابعوا فينا عبر صفحة الإذاعة على الفيسبوك راديو عنابة. راح نستقبلوا تعليقاتكم، راح نستقبلوا ثاني رسائلكم على صفحة الإذاعة على الفيسبوك راديو عنابة. عدد اليوم راح نتحدث فيه على السياقة خلال التقلبات الجوية، السياقة خلال الأحوال الجوية المتقلبة، خاصة رانا في فصل الشتاء. هذه جهة راس les jaunes ولا شوفوا كاين جابوها لنا لمخطط المرور يوم الانتخابات المحلية يوم السبت المقبل إن شاء الله. لذلك أسعد باستضافة السيد المقدم جرازة سامي رئيس مكتب أمن الطرقات بالمجموعة الإقليمية للدرك الوطني بعنابة. مساء الخير، شكرا على قبول الدعوة والحضور. معنا أيضا السيد الملازم الأول للشرطة عميور رابح قائد كتيبة حركة المرور أمن الطرقات بأمن ولاية عنابة. مساء الخير ملازم. مساء النور. مساء النور مستمعين، شكرا على حضوركم. كعادتها السلامة المرورية، نبدأ بداية ب ربما الحصيلة الأخيرة حاليا. نقدموا للأسف الشديد حصيلة حوادث المرور في علاش نقول لك للأسف الشديد؟ لأنه كاين ارتفاع، سجل ارتفاع خلال هذا الشهر. سجلت هيئة المجموعة الإقليمية لعنابة 9 حوادث، 5 حوادث جسمانية، حادثين مميتين للأسف الشديد وحادثين ماديين. نقارنوا هذه الحصيلة تاع شهر منذ بداية شهر نوفمبر 2021 مقارنة بنفس الفترة من الشهر من السنة الماضية من شهر نوفمبر 2020، نلاحظوا بلي كاين ارتفاع تاع حوادث المرور ب4 حوادث. على الرغم من وجود انخفاض في عدد القتلى ونقص واحد، يعني فسجلنا 3 خلال نفس الفترة، toujours 2020 مقارنة 2021، ولكن للأسف الشديد قلت مادام كاين ارتفاع في حوادث المرور مازال المواطن للأسف الشديد مازال ما حبناش الهدف المرجو. يعني ربما نشوفوا سيد المقدم انه الارتفاع هذا يتزامن مع بداية موسم التقلبات الجوية، وهذا هو موضوعنا راح نحكيه ان شاء الله بعد قليل على ربما الاساليب اللي ننتهجها باش نتفاداو هذه الحوادث المرور. نروحوا مباشرة للسيد الملازم الاول الشرطة عمير رابح، نتحدثوا بداية سيد الملازم على حصيلتكم فيما يخص حوادث المرور في الاونة الاخيرة. شكرا، مساء الخير مستمعينا. بالنسبة لحصيله المرور الجسمانية، حصيله حوادث المرور الجسمانية مسجله باقليم اختصاص ام ولاية عنابه بأمن دوائرها الاربعة، دائرة البوني والحجار بالرحال وعين البارده. سجلنا 11 حادث مرور جسماني افضى الى 12 جريح، لم يسجل اي حادث افضى الى وفاه. بالنسبة للاسباب الرئيسية لوقوع الحوادث تنحصر فيه الافراط في السرعة وعدم احترام الاشارات المحددة للسرعه، وكذلك عدم استعمال او عبور الطريق من طرف المشاة في الممرات المحميه والممرات العلوية، خاصة عدم استعمال الممرات العلوية، كذلك السير في الاتجاه الممنوع والتجاوز الخطير والتجاوز دون اخذ الاحتياطات اللازمة، هي مجمل الاسباب الرئيسية لوقوع الحوادث الجسمانية باقليم اختصاص امن ولاية عنابه خلال الاسبوع الاخير لشهر نوفمبر. واكيد سيد الملازم الاول، خطه المديرية العامة للامن هي ربما التحسيس للوقايه من هذه الحوادث المرور، وايضا في الاونة الاخيرة هناك كان تحسيس بما يخص السياقه اثناء التقلبات الجوية، ربما عدم احترام قوانين المرور اللي تنص على السياقه في ظروف التقلبات الجوية هو اللي ربما يزيد من حوادث المرور. بداية نبداو معك ربما اهم ما ينص عليه قانون المرور خلال السياقه في فترة التقلبات الجوية. بالنسبة للسياقه. السياقة في ظل التقلبات الجوية خاصة تساقط الأمطار. هناك مجمل الإجراءات يجب أن يتخذها السائق، بداية بالمركبة أولا، المراقبة، مراقبة المركبة من ناحية الأطر، من ناحية المرايا، من ناحية الزجاج، من ناحية كذلك كل ما هو ينص أو يتعلق بالرؤية داخل المركبة، برؤية السائق من خلال المركبة إلى الطريق، خاصة الأضواء. نعرفوا أنها التقلبات الجوية تكون الرؤية منخفضة أو غير كافية بسبب تساقط الأمطار أو الضباب إلى غير ذلك. يجب أن تكون الأضواء في حالة جيدة. كذلك هناك كيفية لاستعمال الأضواء في تساقط الأمطار أو في حالة الضباب، استعمال أضواء الضباب في أثناء وجود ضباب، عدم استعمال أضواء الضباب كي يكون ماهوش موجود ضباب يمنع من عبث استعمال الضوء. بالنسبة كيف نهضروا بالعامية شوية باش يفهم السائق أنه عدم استعمال les phares أثناء السياقة، لأنها بالتأكيد تساقط الأمطار، لأنها تعيق الرؤية من طرف سواق المركبات الآخرين خاصة في الاتجاه المعاكس. هذه كإجراءات أولية يجب أن يتخذها السائق قبل بداية السياقة في ظل التقلبات الجوية. بالنسبة من الناحية القانونية، المرسوم التنفيذي 04381 هناك مجمل عدة مخالفات تتعلق بالحالة السياقة والتقلبات الجوية، ربما نتطرق عليها. خاصة أن المركبة تسبب في حوادث كبيرة خاصة خلال فترة التقلبات الجوية. كما أشار. L'équipe، حنا هنا وين تيليفيريك وين جبانة تاع سيدي حرب، ربي يرحم اللي ماتوا كل ان شاء الله. هو ما وصلنا للوقت وين نكملوا الفيديو تاعنا، ان شاء الله تكون عجبتكم الجولة. كالعادة l'équipe، متنسوناش les commentaires، تخلصونا على البلايص، ونقول لكم نتلاقاو غدوه ان شاء الله، والسلام عليكم. لأن التهاون في بعض الأحيان في إجراء بسيط نشوفوا للأسف الشديد هذه الحوادث المميتة والخسائر الجسمانية والمادية راهي تصرا، راه نشوفوا باللي التهاون يعني بسيط، كما ما يفيريفيش، كما يقول، كما ما يتفقدش العجلات، كما ما يتفقدش الإنارة تاعو، كما ما يتفقدش الإضاءة. التهاون صغير نقدر للأسف الشديد كي نشوفوا الحوادث والخسائر المادية هذه البشرية surtout ماهي سهلة. وهذه donc نعاودو ننصحو الاخ السائق، toujours نذكروه ونعاودو ننصحوه الاجراءات هذه يتخذها ما يلعبش بها، الاجراءات ما يتهاونش في المراقبة. سيد ملزم عبد النور رابح، اكيد التقلبات الجوية عندها اثر مباشر على سير المركبة خاصة خلال السير اثناء مثلا تساقط الامطار. اكيد تساقط بدل الامطار وبدل المكابح وبدل حتى الطريق وبدل حتى العجلات حيكون اثر كبير في سير المركبة، وهذا ربما اي خطا ولا اي تصرف يعني من غير مسؤول حيتسبب في حوادث مرور. بالتأكيد بالنسبة للطريق غير مبلل هي ردة فعل تكون خاصة أثناء التساقط في ظل التقلبات الجوية سائق المركبة هناك إجراءات يلزم أثناء السياق. بالنسبة للسرعة القانونية يعني تحديد السرعات القانونية تكون سرعة منخفضة أقل من الإشارة ب 20 كم في الساعة، معناتها إذا كان طريق راهو 100 كم في الساعة السائق ملزم بالسير في ذات الطريق أثناء تساقط الأمطار ب 80 كم في الساعة. إذا كان الطريق 60 كم في الساعة ملزم السائق يسير ب 40. إذا كان الطريق فيه 80 كم بالساعة ملزم السائق أن يخفض السرعة تاعو إلى 60 كم في الساعة حسب المرسوم التنفيذي 04381 في مادته 24 اللي تحدد السرعات القانونية في مقاطع الطرق بتخفيضها حسب ما على الإشارة المحددة ب 20 كم في الساعة أثناء تساقط الأمطار وتقلبات الجوية بصفة عامة. إضافة إلى